ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا من الفيديو اللي فات. بكلم اختي لقيت حالها زي باقي حال ستات مصر وحالنا كلنا طبعا، بتروق ترويقة العيد. بدأت بالنيش ومش عارفة تكمل. ابنها اللهم بارك بيحبي ومش عارفة تعمل منه حاجة. نزلت الازاز زي ما انتم شايفين، وعلى ما غسلته ورصته الرصة دي كان ابنها كسر لها كاستين. مش عارفة تسيطر على حركة ابنها ولا عارفة تكمل النيش منه. ما كانتش غسلته العيد اللي فات وعاوزة تروق عليه بقى العيد ده. قلت لها ولا تشيلي هم ولا تشغلي بالك، انا هاجي ارصه، مع اني مش شاطرة قوي في الموضوع ده، بس هرصه رصة على قد كده او احسن ما تسيبه للواد يكسر لها باقي الازاز. مع اني كنت فرحانه جدا اني بساعدها وشلت عنها هم النيش ورصه، بس حصلت حاجه في الاخر نكدت عليا وزعلتني جدا وحسستني ان كل اللي عملته على الارض. هتشوفوا دلوقتي اللي هيحصل بنفسكم وهتحكموا من فينا اللي غلطان. النيش بتاعها كبير اللهم بارك، 3 ضرف وكل ضرفه 4 رفوف. بدات رص في الضرفه اللي في النص على اول رف، رصيت طقم الاركوبال ده. انا رصيته هنا لان النيش بتاعها في زخرفه من بره كده في المنطقه بتاعه الرف ده، فمش هيبان منه غير حروف كده بسيطه منه. كنت عايزه بصراحه احط مكانه طقم الصيني او طقم الفطار، بس لقيت ان الزخرفه اللي على النيش مش هتبين الطقم ده من بره، عشان كده رفعت لها طقم الاركوبال ده فوق كده في اول رف. مش هيبان قوي بس هيبان منه حاجات كده بسيطه. الرف اللي تحته بقى بالظبط كنت عايزه ارص فيه طقم الصيني، بس كان على ابيض برضو، فانا قلت لا انا هكسر اللون الابيض بطقم الفطار ده. في ورده كشمير كده لونها جميل قوي، قلت هخليه في الوش كده يبقى باين اكتر بره النيش. في الاول كنت بجرب ارص لها اطباق اللي هي بتاعه الادوار بتاعه تقديم الكاكو والبسكويت دي، فيها نفس الورده ودرجات الالوان بتاعه طقم الفطار ده، بس الشكل ما ظبطش في النهايه، بس هرصه في مكان تاني. هي عندها طبق تقديم تاني في المطبخ ومش عاوزه تستعمل ده، فقلت هخلي الرف ده لطقم الفطار بس. هو شكله لوحده جميل جدا ومزين الرف. الورده اللي فيه دي جميله قوي كده وشكلها حلو، وتحس انها مديه كده على الستايل الفرنسي والطابع الفرنسي، كيوت قوي وفرنسي قوي في نفسها كده. هو اصلا استيراد فرنسي. طول ما انا برص بقى قاعده اجرب البراد يمين السكريه شمال، ابدل الاماكن، المهم ان الشكل في الاخر يظبط. حوامل الاطباق الشفافه دي اللي هو كل حامل بيشيل طبق ده، كان عددهم مش كتير عندها ومش هتكفي كل الاطباق، فانا اتصرفت. عملت ايه بقى؟ جبت الحامل اللي هو الطويل ده اللي بياخد 12 طبق وقسمته 2، رصيت عليهم 6 اطباق في الجنب ده و6 في الجنب ده، وفي النص البراد واللبانه والسكريه. جيب الفناجيل بقى كده واظبطهم في نص الرف بالظبط عشان الشكل النهائي كده يطلع مظبوط، ويطلع الرص كده مظبوط ومهندم كده وابن ناس. اهو رص اي كلام وعلى قدي، بس بحاول على قد ما اقدر اظبط لها الدنيا. في الوقت ده كان ابنها نام، ما كملش 10 دقايق ربع ساعه، يا دوب وقفت تصورني على ما رصيت طقم الفطار ده وابنها صحى. قلت لها بس خلاص بلاش نعطل بعض بقى، ادخلي انتي رصي الدولاب واقفلي الباب على ابنك وسيبيني انا ارص النيش براحتي. الرف اللي تحته بقى رصت لها فيه جزء كده من طقم الصيني بتاعها 130 قطعه، قسمته لها على 3 رفوف. طول ما انا قاعده بقى قاعده اجرب الكريستالات دي انهي واحده فيهم اللي هتمشي مع طقم الصيني، بس حسيت ان الاتنين دولت مش مظبوطين كده مع اللون ده، فهجيب واحده كده فيها كره خضراء. حسيت ان هي كسرت اللون كده ومشت معاه اكتر. النقشه بتاعت الصيني فيه من الذهب والفضي شكله جميل قوي، والكريستاله دي زينت الرف اكتر، وكمان كسرت بها اللون الابيض بتاع طقم الصيني. اخر رف بقى من الناحيه دي رصت لها فيه طقم الاركو بايركس ده، احيانا بتبقى تطلعه تستخدمه، عشان كده قلت يبقى قريب لها وتحت ايديها، تحب تستخدمه في اي وقت يبقى سهل عليها انها تخرجه من النيش. وبكده اكون خلصت الناحيه دي كلها. تحت طقم الاركو بايركس الاورانجي ده، وفوقه الصيني، وفوق طقم الصيني طقم الفطار، وفي اول رف خالص رصيت طقم الاركوبال. قبل ما ارص النيش سالتها وكنت حريصه ان انا اعرف ايه الاطباق اللي هي احيانا بتستعملهم عشان ارصهم قريب منها وما ارفعهمش في الارفف اللي فوق. كده اكون خلصت ضرفه من النيش، فاضل لي ضرفتين. هروح بقى الضرفه اللي على اليمين هرص لها فيه طقم العشاء ده، وانا هقف عند الطقم ده شويه من جماله لان انا بحب اي حاجه ابيض في اسود. لحد هنا اكون رصيت كل الاطباق، مش فاضل غير باقي طقم الصيني، هسيبه للاخر وهبدا اشوف الكاسات عشان بعد ما ارصهم هعرف انا هرص باقي طقم الصيني ده في رف ولا في 2. ده هيكون على حسب كميه الكاسات اللي عندي، وكمان على حسب عدد الرفوف اللي هتتبقى عندي فاضيه. في الوقت ده كان كل اللي شاغلني ان اوفق كل طقمين متناسقين مع بعض عشان ارصهم في الرف، بس لقيت في ازاز كتير هيفضل، عشان كده وزعتهم لها على الرفوف كلهم. خليت رفوف عليها 3 اطقم، وكان في كمان رفوف عليها 4. الطقم الاسود
في رصاصي ده بعد ما كنت هرصه هنا غيرت رأيي، قلت لا انا هوديه الناحية التانية مع طقم العشاء الابيض في اسود، وهخلي الناحية دي كلها للكاسات الذهبي. وبعد ما كنت رصيت اول رفين كل رف فيه طقمين، رجعت زودت لكل رف 4 اطقم عشان ارص كل الكاسات ومفيش حاجة تفضل عندي. الاطقم كتيرة ما شاء الله، ربنا يهنيها بحاجتها يا رب. مفيش غير الرف ده بس اللي فيه طقمين، وفي الاخر هيفضل معايا طقم كاسات كده لونه فضي هرصه هنا. طقم الكاسات الرصاصي ده معاه صينية حطيتها وراه كده في النيش، وكمان لقيت صينية مشبحة ابيض واسود رصيتهم الاتنين ورا طقم الكاسات. الرف ده جمعت لها فيه كل الكاسات والشوبات اللي فيها اللون البينك، وكان في كمان طقم شاي نفس اللون رصيته معاه. الكريستالة دي كمان فيها نفس لون الكاسات زينت بيها الرف. لقيت عندها كمان الصينية الميلامين دي مش بتستعملها، فيها نفس الوردة البينك اللي في الكاسات، حطيتها كخلفية كده ورا الازاز. البرادين دول برضو كانوا زحمين لها الضرفة في المطبخ ومش بتستخدمهم، رصتهم لها هنا. الالوان بتاعتهم ماشية مع الصينية وماشية مع الازاز. لحد هنا كنت خلصت النيش كله، وحتى بقية الطقم الصيني رصيته كمان في رفين. ولو جينا نشوف الضرفه اللي على اليمين فوق خالص في اول رف رصيت الاطقم دي، وطقم الكاسات الابيض في ذهبي لقيت مكانه هنا افضل، والصواني اللي ورا دي لقيت الوانها متناسقه جدا مع الكاسات، وانا فضلت ارص الكاسات دول هنا عشان الوانهم متناسقه مع طقم العشاء الابيض في اسود ده. وكمان الديكور الخزف ده انا حبيت شكله هنا. كل الديكورات ديت مكانها مش هنا، هي لها مكتبه مخصصه بترصهم فيها، بس ابنها بيكسر لها الحاجات دي، فانا قلت لها مكانهم في النيش افضل، من ناحيه بزين بهم النيش ومن ناحيه تانية بحافظ عليهم من التكسير. وانا بخرج لها الكريستالات من المكتبه ورصهم هنا لقيت الكرة ديت والثبت البنك ده حطيته هنا، حسيت ان هو فيه من نفس الالوان بتاعه الكاسات والازاز والصنايع. لو جينا بقى على الضرفه اللي على الشمال فانا رصيت لها 3 رفوف فيهم كاسات، والرف الرابع ده رصيت في الصين. ال3 رفوف دولت جمعت لها فيه كل الازاز المذهب مع بعض. من ناحيه كميه المذهب اللي في النيش هتدي شكل جميل جدا، ومن الناحيه التانية الضرفه دي في وش اللي داخل فهيكون اول نظره عليها. طقم الصواني الفض دولت خلتهم خلفيه للازاز، واكتر حاجه كانت مطمناني ان الرفوف خشب فانا بحمل عليها براحتي مش خايفه الرف يتكسر. الصواني الفض دي فيها نقش ذهبي فماشيه كمان مع الكاسات المذهبه. هستنى رايكم في الكومنتات تقولوا لي لو في تعديل او في طقم ممكن ابدله مع طقم تاني لو مفيش تناسق ما بينهم. في اخر رف من الناحيه دي رصت لها جزء من الصيني، والفازه دي برضو بعتها عن المكتبه عشان ما تتكسر، وبكده كون رصت لها الصيني كله ال 130 قطعه في 3 رفوف. ولحد هنا كون الحمد لله خلصت وتمت المهمه بنجاح. واكتر حاجه بقى نكدت عليا ان بعد ما خلصت النيش اكتشفت ان المفارش بتاعه النيش مش مفروشه اصلا. المفارش الجلد اللي انا رصيت عليها دي كانت بطانه كده، والمفارش التانية هي نسيت تفرشه. انا جيت لها لقيتها غاسله الازاز ومسحه النيش والمفارش الجلد دي مفروشه، فما سالتش وما اهتمتش وقلت يبقى هي هتفرش الازاز بتاعها على المفارش دي. يعني مش متذكره اصلا ان في مفارش تانية هي بتفرشها فوق دول. انا اقول لها انت اللي غلطانه وهي تقول لي انت اللي ما سالتيش، احكموا انتوا بقى مين فينا اللي غلطان. هي عندها ذره في المطبخ فيها زحمه، فانا خرجت لها الترامس دولت منهم. كنت يعني على عشم كده ان انا اعرف ارصهم لها في النيش، بس ما عرفتش والمكان كان زحمه، فهرجع ارجعهم لها تاني في ذره في المطبخ. الترمس ده كيوت قوي، وورقه الشجره المجففه اللي فيه دي مدياله شكل جميل قوي. لحد هنا انا كنت خلصت وصلت لاخر الفيديو. هستنى بقى رايكم في الكومنتات تقولوا لي ايه رايكم في الرص اللي رصيته.